اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل بلاد المسلمين وبلاد العالمين آمنة مطمئنة يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق من ولاه الله أمرنا، ووفقهم للبطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه. اللهم وفق المسلمين والمسلمات، اللهم وفقهم لما تحب وترضى. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم كن لإخواننا المسلمين المستضعفين في دينهم والمضطهدين في كل مكان، اللهم كن لهم في فلسطين، وأنقذ المسجد الأقصى من براثن المعتدين يا رب العالمين. اللهم كن لإخواننا في بلاد الشام، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، وفي العراق اجمع كلمتهم على الحق وعلى الكتاب والسنة، وفي اليمن اجمع كلمتهم يا مولانا على كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. وكل إخواننا المسلمين في كل مكان، وكل إخواننا المسلمين في بلاد الغرب يسر أمورهم وأصلح أحوالهم، ووفقهم لما تحب وترضى، واحفظ عليهم دينهم وأبناءهم وأسرهم وأولادهم ونساءهم وأعراضهم يا رب العالمين، واجمع كلمتهم على كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم رد عنا كيد الكائدين، وحقد الحاقدين، وإرهاب الإرهابيين، وطائفية الطائفيين يا رب العالمين، واجمعنا على ما تحب وترضى يا أكرم الأكرمين. اجعل يا مولانا اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، ولا تجعل منا شقيا ولا محروما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.